اليوم جبت لكم وصفة يحبونها الكبار والصغار. هذا ال finger بطريقتي، اذا تجربونها مستحيل تتندمون عليه. اكلة فطور بسيطة بس طعمها يجنن. وانا هنا سويت كمية صغيرة، جبت potato واحدة، غسلتها ونظفتها كل الزين، وراح اقطعها بشكل متساوي بحيث لا واحدة سميكة ولا واحدة رفيعة، لان بالاستواء راح ما تطلع عندنا بشكل مضبوط. وهسه بعد ما قطعتها بهذا الشكل، راح اجيب مي يغلي واضيف عليهم كركم وملح واضيف ال potato، اخليهم على النار 5 دقائق بحيث لا اكثر ولا اقل. راح تطلع لنا ال potato هيك يعني طرية وما تنكسر، تقريبا مستوية ربع استواء. وهسه نشفهم كل زين من المي واضيف عليهم نشا، وراها اجيب طاوة بيها زيت تقريبا حرارته مو كلش عالية، واضيف ال finger من 5 دقايق الى 7 دقايق، استواء ثلاثة ارباع. وراها طلعه ونشفه كل زين من الزيت وخليه بالفريز اقل شي ساعتين، وهذا الاستواء كلش كافي. وهسه راح اطلعهم واخليهم بهذا الصحن واضيف لهم الكاتشب والبهارات. جربوها وكتبوا لي رايكم بالتعليقات. مع السلامة.